السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم يوسف المرزوقي من إميريتس بايكر ماجازين. اليوم راح أتكلم عن فعالية العين موتورسايكل فيستيفال أو مهرجان العين للدراجات النارية اللي راح يكون بتاريخ 31/1/2020. الفعالية عبارة عن مهرجان كبير يتخلل مسيرة للدراجات النارية، مسابقات للدراجات النارية، كلاسات توعية بأمن السلامة والطرق. في راح يكون بالإضافة إلى التبرع بالدم وشكرا للبنك المركزي للدم، راح يكون فعاليات كثيرة ومميزة. بالإضافة راح يكون هناك سيرة كبيرة ضخمة باسم عام التسامح، راح تنطلق من فندق راديسون بلو بالعين إلى جبل حفيت مبزرة وراجعين لراديسون بلو. تبدأ الفعاليات المصاحبة للمهرجان. أهداف الفعالية توعية بجمالية العين ومدينة العين وتنشيط السياحة والترويج للأماكن الجميلة بمدينة العين، توعية بأمن السلامة والطرق للدراجين ولأصحاب السيارات. تابعونا في حساباتنا في السوشيال ميديا، في الانستغرام، في اليوتيوب، في السناب شات، في الفيسبوك، إميريتس بايكرز ماجازين. الروابط موجودة بالأسفل، كل الروابط لمواقعنا في السوشيال ميديا. تابعونا وراح نوافيكم بكل ما هو جديد عن مهرجان العين للدراجات النارية 2020. مساء الخير جميع اخواني، اخوكم معتز مدير مبيعات فندق راديسون بلو العين وعضو في بلاك ايجلز موتورسايكل كلاب. احنا كفندق مستضيفين هذا الايفنت، راح يصير ان شاء الله بشهر 1/2020 تحت مسمى التسامح. وتم اختيار هذا الفندق ليس لاني انا موظف بهذا الفندق، بالعكس هذا بس للشرح عن اللمسه التاريخيه واهميه هذا الموقع او اهميه هذا الفندق بالنسبه لمدينه العين، حيث انه تم انشاء هذا الفندق بشهر 3/1971 قبل اتحاد الامارات لحفل زفاف الشيخ خليفه الله يطول بعمره، واللي امر ببنائه اللي هو الشيخ زايد الله يرحمه. فهو معلم في روح الشيخ زايد تسكنه بكل حيطانه، واحنا مبسوطين انه هذا الحدث والايفنت راح يصير بهذا الفندق، وخلي الناس تعرف قديش هذا الفندق هو معلم تاريخي مهم داخل مدينة العين. بتمنى نشوفكم جميعا ان شاء الله بهذا الايفنت بشهر 1. بدنا كل الدعم من كل افرقة الدراجين. انا بخاطبكم كدراج وبخاطبكم كمان كمضيف لهذا الحفل عندنا بالفندق. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بكم أنا أخوكم عارف الجابري، رئيس فريق إميريتس بايكرز للدراجات النارية. أبى أتكلم نبذة بسيطة عن المهرجان اللي نحن بنسويه إن شاء الله في مدينة العين، ونتمنى أنكم تحضرون المهرجان هذا وتشاركونا فرحتنا بمسيرة الدراجات هذه في عام التسامح. وإن شاء الله المهرجان هذا بيكون تاريخ 31/1/2020 في العام الجديد، وافتتاحية جديدة إن شاء الله تعالى. ونحن نتمنى أن هذا المهرجان يستمر على كل سنة بإذن الله تعالى. المهرجان عبارة عن مشاركة طيبة من الأخوة الدراجين مثلكم وشرواكم، تحضرون عندنا هني. نبداها إن شاء الله بالافتتاحية الطيبة، ومن بعدها إن شاء الله نطلع على مسيرة على روت خفيف في ربوع العين، ونرجع هني إن شاء الله تعالى. فيها فعاليات، فيها مشاركات، فيها وجبات خفيفة، فيها مسابقات للحضور، فيها تكريم لأفضل وأروع دراجة وأجمل دراجة موجودة في المكان هذا. ومن بعدها إن شاء الله تعالى عشاء وسهرة طيبة، ومن بعدها إن شاء الله تعالى بيكون هناك تكريم للحضور الطيب الموجود عندنا هني. ومن بعدها نقول لكم السلام عليكم ومشكورين وما قصرتوا على الحضور. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أخوكم سالم الندابي، نائب رئيس فريق إميريتس بايكرز MC. نتمنى مشاركة أصحاب الدراجات والدراجين اللي موجودين في الدولة وخارج الدولة. نشكر مجلة الإمارات للدراجات النارية على الجهود المبذولة سواء في الإمارات أو خارج الإمارات في الوطن العربي كله.